السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا من جديد في قناتي سيلي's كيتشن. النهاردة بقى هنعمل سويس رول الفراولة بكل سهولة، وازاي هيطلع بالعظمة دي. تعالوا معايا نشوف الوصفة والمكونات، وقبل ما أبدأ وصفتي ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. احتجت لوصفتي النهاردة حوالي 6 بيضات، أنا فصلت البياض عن الصفار، وبعد كده هنبدأ بقى إن احنا نضرب الصفار لوحده والبياض لوحده. وهنا الصفار أخدت له معلقة من الفانيليا السايلة، وكمان كان معايا نص كوباية من السكر البودر. أخدت ربع كوباية وبدأت أضرب بالمضرب الكهربائي. تقدري تشتغلي بمضرب اليدوي العادي، مفيش أي مشكلة، بس هتزودي الوقت شوية. وهنا ربع كوباية من الحليب وربع كوباية من الزيت، وهنضرب مرة تانية علشان يختلط الخليط ويتجانس مع بعضه بالشكل ده. وبعد كده نفس المعلقة اللي عيرت بيها الفانيليا هعير معلقتين من الخل، تقدري تحطي معلقة كبيرة. ومرة تانية ضربت الخليط كمان مرة، وبعد كده هضيف كوباية ونص من الدقيق وحطيتهم كلهم دفعة واحدة. وبعد كده حطيت عليهم معلقة بيكنج باودر صغيرة هرمية. ضربت الخليط وبقى سميك شوية وتقيل كده زي ما احنا شايفين. هنبدأ بقى ان احنا نخفه، بس هنركنه على جنب. ربع كوباية سكر بودر اللي كانت موجودة على جنب حطيتها على البياض دفعة واحدة، وبعد كده بدأت ان انا اضرب تاني بمضرب الكهربائي علشان يبقى شكله كده بالظبط زي الكريم شانتيه، لازم يعمل منقار. وبكده تضاعف أضعاف حجمه مرة واتنين وتلاتة. هنبدأ ناخد كده شوية منه أو تقريبا نص الكمية، وهنبدأ بقى إن احنا نخلطها مع الخليط الأصفر اللي عملناه في الأول. بالسباتيولا أو أي معلقة موجودة عندك تقدري تقلبي الخليط واحدة واحدة. هنا ممنوع أي مضرب بيض علشان يحتفظ بفراغات الهواء اللي موجودة جوه، دي أنا محتاجاها جدا، والخطوة دي مهمة جدا جدا. وبعد كده هنزل بالخليط كله على بعضه، وده هيسهل معايا الخلط جدا. يعني لما أضيف نص الكمية أو حتى تلتها هيسهل معايا عملية التقليب من غير ما أخرج الهواء اللي جوه. وهنا عشان الفيديو متسرع شوية فهتحسوا ان التقليب بسرعة، ولكن حاولي تقلبيه على البطيء جدا. الخطوة دي اختياري، تقدري تعمليها او لأ، بس انا حابة ادخل لون بينك جوه الخليط بتاعي، فحطيت حوالي تلت الخليط وخليت التلتين على جنب، وده هيكون لون الفانيليا. وبعد كده ضفت عليه معلقة كبيرة من اللون الأحمر جل، لون طعام، تقدروا تجيبوه من محلات مستلزمات الحلويات، موجود جدا، أو حتى الألوان البودر اللي موجودة عند العطار تقدري تستخدمي رشة منها لون أحمر علشان يلون معايا الخليط ويكون بالشكل ده. خلاص كان جاهز جدا، هحطه في كيس الحلواني أو أي كيس موجود عندك من أكياس التلاجة عادي. وبعد كده جبت الصاج أو الصينية اللي موجودة عندك تقدري تستخدميها. يعني لو عندك صينية كبيرة اللي هي بتبقى مربعة اللي بنعمل فيها المكرونة البشاميل، تقدري ان انت تعمليها، بس هتحاولي ان انت تنقصي بيضة او بيضتين من الخليط اللي احنا عملناه في الأول. وبعد كده حطيت عليها بقى ورق الزبدة، وضفت عليها الخليط اللي هو لونه فانيليا شوية اللي هو الأبيض، وحاولت ان انا اوزع الخليط كده على الاطراف بالتساوي. لازم يكون الشكل متساوي جدا عندك علشان ما يكونش فيه ناحية عالية وناحية هابطة. وبعد كده كيس الحلواني قصيته وبدأت ان انا اعمل خطوط كده بالعرض على الصاج اللي موجود عندي وعلى الخليط الابيض اللي حطيناه. زي ما قلنا الخطوة دي اختيارية جدا، لو مش حابة ان انتي تلوني فهتحطي الخليط كله دفعة واحدة على الصاج اللي موجود. في الخطوة دي أنا كنت مولعة الفرن على درجة حرارة 200 علشان يبدأ يتسخن. ضروري جدا ان انتي تولعي الفرن قبلها ب10 دقايق 5 دقايق زي ما تحبي، بس المهم ان هو يستقبل الخليط وهو ساخن. وهنا بقى بعصاية الشيش تاووك، أو تقدري ان انتي تعمليها بسن السكينة خطوط طولية بعد كده خطوط بالعرض، وده هيعمل التشكيلة اللي هتكون جوه السويس رول لما يطلع من الفرن ونبدأ ان احنا نرولو. هتشوفوا الشكل ده بيكون عامل ازاي. هنا انا بلخبط شوية الوسط زي ما احنا شايفين والأطراف،
كلها خلاص اتجانست مع بعضها، الخليط دخل في بعضه كويس جدا. بعد كده هدخله الفرن على درجة حرارة 200 تقريبا 10 دقايق ل 12 دقيقة، وهيكون هو ده شكله في منتصف الفرن. طبعا أنا طلعت بقى كده ورقة الزبدة من الصاج بكل سهولة. بصوا ازاي شكلها. الخليط هنا عندي بعد ما بقى خلاص كيك او سويس رول زي ما بنقول، استنيت عليه حوالي دقيقتين 3 بس عشان يهدى شوية، وبعد كده بدأت أرله علشان ياخد شكل الاسطواني اللي موجود ده بنفس ورقة الزبدة، وهقفل من الطرفين وهسيبه مدة 10 دقايق ربع ساعة حبة نص ساعة مفيش مشكلة. وبعد ما الوقت ده عدى وخلاص الاسطوانة بقت جاهزة عندي، وده هيسهل عليا موضوع الرل وأنا بلف السويس رول، مش هيتكسر معاكي أبدا. بصوا ازاي حاسينها بدأت ان هي تكون اسطوانة من الأطراف. وهبدأ أخلص بقى ورق الزبدة واحدة واحدة. عايزة أقول لكم الكيك ده هايل جدا، مش بيتكسر، مش ناشف، حلو قوي، قوامه متماسك. بعد كده هنبدأ نحط كريم شانتيه، وبالمناسبة الكريم شانتيه ده كان حوالي كيسين من الكريم ويب أو كريم شانتيه اللي موجود في أي سوبر ماركت. حطيت كيسين، وبعد كده حطيت عليها حوالي كوباية إلا ربع من الحليب أو اللبن. وبعد كده حطيت صوص الفراولة، وصوص الفراولة ده اللي احنا عملناه قبل بحلقة أو فيديو هتلاقوه موجود على قناتي. وهنا كان عندي عدد 2 موزة أنا قطعتهم كده مكعبات، وبدأت أحشي السويس رول. تقدري تحشيه بقى فراولة أو تحشي أي نوع من الفواكه اللي موجودة عندك، أو مش عايزة تحشيه خالص عادي جدا. الكريم مع الصوص الفراولة بجد رائع، بس احنا شوية مرتبطين ان الفراولة لازم تكون مع الموز، فعلشان كده حبيت ان انا أحشي الحشوة دي. بصوا ازاي بتلف بكل سهولة، والخليط عندي او الكيك عندي لونه ابيض شاهق جدا حلو قوي. لفيته كويس، وبعد كده هبدأ ان انا في نفس الورقة ارول السويس رول اللي موجود عندي، وبعد كده نحطه بقى في التلاجة ساعة 2-3 قبل بليلة، مفيش أي مشكلة، علشان الحاجات اللي أنا حشيتها دي قوامها هيكون متماسك وتساعدني جدا في التقطيع. وقبل ما أعمل كده هحاول إن أنا أساوي الأطراف بالسكينة علشان تكون عندي السويس رول اللي موجود عندي متساوي. وهنا طبعا دي مش هرميها أكيد، عايزة أقول لكم بصوا ازاي الفراغ اللي كان في الآخر ده كده خلاص أنا مش محتاجاه، ورليت مرة تانية وخلاص الحشوة مظبوطة جدا. وادي الناحية التانية، وهلف بقى الورقة، وزي ما قلتلكوا هحتفظ بيها في التلاجة ساعة 2-3. يعني الوصفة دي اتعملت الصبح وبعد كده حطيتها في التلاجة، وهو ده بقى شكلها آخر النهار. لو مستعجلة عليها تقدري تحطيها في الفريزر نص ساعة، هتكون بقت تمام ومسكت كويس قوي. بصوا ازاي بقطع السويس رول اللي موجود، مش بيفرول ومش بيتكسر ومتماسك جدا، وتقدري تعملي حجم القطع اللي انت عايزاه. زي ما احنا شايفين هي دي القطع المناسبة للسويس رول. خلاص قطعت كل الموجود عندي، وهبدأ بقى ان انا احطه في سيرفيس التقديم، ونبدأ ان احنا نقدمه بالهنا والشفا. فهناخد كده جزء علشان نعمل الشكل اللي احنا شايفينه ده، بجد هايل، عظمة بجد، رائع. وشوية بقى من صوص الفراولة عليه علشان نكمل باقي التزيين، وناخد قطعة كده نشوف الشكل ايه والطعم عامل ازاي. بصوا ازاي بتتقطع بكل سهولة، واو. القطعة متماسكة جدا، اللون البينك اللي جوه عامل ميكس هايل جدا مع صوص الفراولة وكيك الفانيلا ده، بجد رائع. أتمنى يا رب وصفتي النهاردة تكون عجبتكم، ولو الوصفة عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب. ودلوقتي بس أقدر أقول لكم لمزيد من الوصفات تابعوني على قناتي سيلي's كيتشن. بالهنا والشفا، باي باي.